جاي تمشي عليهم يعني. Yep. ايه شوف واحد فوق، شفته؟ في واحد البيت تعال، هذا. تعال. اها. تعال تعال. جايك جايك، خلك مكانك. بهيل بهيل، خلك حاول تخره. مشينا على ظهرنا، قوم اخوي. يموت باقي له طقه. لعن ام هذا لو ايوه. افو. والله ال wingman ادى شغله. فيه شو اسمه ال drop، اوسخ سلاح جاء. وش bow؟ لا الاوسخ من ال bow. Rampage ما ادري شو ناخذه. ما انصحك. كيف هو 3 shot ولا 1 1 1؟ ثقيل. لا لا رشاش بس انه ثقيل. تعال ناخذ الحبل. قول لي قبل ال fight عشان اشحن السلاح. شوف كيف اداءه. يا خرا. تكفيلة الباب هذه ضرورية. ها team عندي. لا، عشان team عندي. صوت صوت. داخلين fight. في واحد ثاني مرة قريب. لا في واحد ثاني، في واحد ثاني. ايوه تشوفه هذا هو. على يميننا يميننا، هذا هو، هنا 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 هنا. يا hunter لا تبي طري. مرة لو منحاش. خويه مرة لو بعد يهيل هنا. Nice. اتوقع في squad ثاني، انتبه. مشغولين هناك عليهم. خلص ال fight هذا الظاهر. تحتنا بالضبط. اذا راح مفعوله خلاص. يا سلام عليك. ننزل هنا مع بعض. Hunter الو. وينهم؟ تعال تعال ننزل هنا. هناك هناك هناك، شوفهم. تعال في team هنا، في team هنا، تعال معي. عند ايوه عند الخرا هذا. ما انكسر هذا. شلون تدخل منه هذا؟ طيحت واحد منهم. كسر هذا. ايوه واحد على اليمين طايح. يلعن ام النشبه اللي نشفتها. دقيقة يا هنتر دقيقة. في مليون squad عندنا. شغل السوبر ابن الكلب خلطني. هذا الثاني هنا. شرفه. لا تفرع ال ult وتنحاش. في واحد جاي اسمع. اي هناك بعيد بعيد. في تيمين مش team واحد. زابنين هنا. عندك هذا. انا بشايفه، خلك مكانك اباهم يبشون عليك شوي. اثنين. ادري بس في غيرهم فوق المشكلة. بنقز تحت، بطب تحت. تعال تعال. مات واحد. وينك انت؟ وينك انت؟ نقصت مع الفتحة حق الزبلان هني. Hunter ما انا بشايفك اقسم بالله. Okay انت حي. حي ترزق. ايه. تعال تعال بنمشي مع ال zone. انت حبس لهم. والله نحشتنا بير. شوف شوف واحد يهيل هناك. شوفه لو معك scope انتبه. ولا تعال بنتحبس هنا على ال zone. اوه هذه كان الهندية. لا جا هنا عندنا. هذا ايش اسمها؟ Valkyrie. تعال تعال. لا ال machine هذا اللي موجود في ال map. ما تحبس لهم، بيطلعون. هذا واحد فوق مكسور، مكسور اللي فوق يهيل. بطلع له، تعال تعال معي، تعال معي. هذا هو نزل عندك. طار. زرفت الكل. 4 سكوادات باقي والله مرة كثير. مكاننا معفن. ما عليه، هدي هدي، بس اهم شيء نعرف وينهم. منطقة open. مرة open. لازم اروح البيت، منطقة ال fight معفنة. شافوني. ارجع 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 ارجع. اوه بش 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 بش. خويه ورا. جالس شلت فوق، اسمعه. واحد فوقنا واحد في العمارة يغطيه، بيطب يمكن من هنا. الله يستر ما يكون في team من وراك. اكيد. ال zone عندهم. فعل ال ult حقتك وودنا هناك. لا في واحد مرة قريب، انا خايف من الثانيين. لا يروح لا يروح لا يروح. خويه غطيه من هناك. طاح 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 طاح، ما وصل اخويه. اي شلته. خويه نزل له، خويه نزل له، push push. ما ادري وين طاح، داخل داخل غرفه يقومه. قومه. طاح طاح وطيحني. تعال تعال قومني، تعال تعال. طب قوم خويه. ثواني ثواني هنتر، ثواني ثواني تكفى. في واحد يرميني من، في واحد يرميني من ورا لعن ابوه. انحاش انحاش، ارجع ارجع من حيث ما جينا، ارجع. شلته. في واحد حاله هناك. حكلني ال zone. هذا هو هذا هو. معليش يا هنتر. لا لا عادي، اصلا خطاي انا اللي صرت ال zone. كفو عليك والله، كفو GG. لو معي nade واحد بس، لو معي nade واحد بس. والله كفو عليك. ولا واحد منهم damage يخرب بيتهم. 2010. يوه.